شلون صنفت 600 على العالم. شباب، جبت لكم خطه راح ان شاء الله تصورون بها top 1000 على العالم، زائد شرح الاهم الاساليب الموجودة بهالخطه، بس لازم ضروري تركز بالاساليب. قبل اشرح الخطة يا ولد، اهم شيء خلي ال like والاشتراك بالقناة. يلا بلش الفيديو. اول شيء شوفوا الخطة، هاي الخطة شباب قدامكم. طبعا شباب، ديشامب من اهم المدربين الموجودين باللعبة. شباب، اذا ما عنده ديشامب انزاجي، تمام يا ولد؟ انزاجي، ما عنده انزاجي جاسبريني، واذا ما عندكم ذول اثنينهم موجود هسه حاليا مدرب المنتخب البرتغالي اللي هو رافا مارتينيز، تمام يا ولد؟ نبلش بالخطة يا ولد. طبعا هاي الخطه مالتي الاساسية او مطلوب بيها division، تمام يا ولد؟ عندنا اول شغله هذا ظهير مدافع، تمام شباب؟ هذا بناء لعب، وهذا يا ولد طبعا هذا يفضل ظهير مدافع ايضا. شباب، 3 CB وواحد RB، تمام يا ولد؟ هذا ظهير مدافع، ابدا تخلي ظهير مهاجم، حتى لو تخلي ظهير مهاجم انطيه تعليمات فرديه. اثنين، عندنا ال DMF. شباب، ال DMF لازم يكون عندك anchor man، تمام؟ وبصفه box to box، كيفك انت هنا box to box destroyer بكيفك، تمام؟ زائد عندك هنا AMF باسلوب خبير صناعة اللعب، تمام شباب؟ وعندك هنا هذا الاسلوب جناح غزير للانتاج، طبعا لازم شباب مثل ميسي او اي لاعب ثاني. طبعا هنا تخلي لك goal poacher، اثنين goal poacher او واحد تخليه deep lying، مثلا منو؟ مثلا هذا deep lying forward، تمام يا ولد؟ خطه راح تشتغل عندك 100%. شو من عندك اني من تهجم او من يهجم عليك الخصم تسحب بدفاعك، بس لازم هالخطه يا ولد تعرف تدافع، اذا ما تعرف تدافع راح تبلع اهداف، تمام؟ هسه انت دا تلعب division ومسيطر، تمام؟ وخسران 1-0 الشوط الاول. بالشوط الثاني شو تسوي؟ مباشرة تغير الخطه. بكان ما هذا ال AMF شو تسوي له؟ الصعده تسوي SS، تمام؟ SS زائد شو تسوي؟ زائد دائما تبدل دفاعك، يعني لازم بوكان فان دايك عندك واحد يسد بمكانه، مثلا هم بناء لعب نفس الاسلوب، تمام شباب؟ نطلع واحد ودخل واحد تكون بناء لعب يا ولد، تمام؟ هسه مثلا هذا تعب فان دايك او هذا تعب، تدخل ظهير مدافع مثله نفس اسلوبه افضل، مو تخلي ظهير مهاجم او destroyer، خلي destroyer، تمام؟ بس اعطيه تعليمات فرديه، تمام شباب؟ هذا بالنسبة للخطه اللي صارت فيها ولد 600 على العالم. يلا منطلقين نحو top 100، تمام يا ولد؟ هسه التعليمات الفرديه، ندخل على التعليمات الفردية شباب. التعليمات الفردية طبعا اثنين ال DMF اثنينهم دفاعيين، تمام؟ اعطيه تعليمات فردية دفاعيه، زائد ذولا تخلي target okay سواريز، وتخلي الثاني target اللي هو هذا. ذول بقى تقصدون يا ولد بعد ما ينزلون. متفقين؟ متفقين. بعد ما كملنا يا ولد شرح الخطه، يلا نشوف gameplay يا ولد بال division ضد واحد تو جايب كرويف وبوشكاش وبيلي، تمام شباب؟ وان شاء الله game ممتع يا ولد. لا تنسون اهم شيء يا ولد ال like والاشتراك وتعليقكم الحلو. بيلي جان شباب، كان واحد طلع بيلي، ثلاثة مطلعهم طبعا، هذا ختم ال package عليهم. شوف، إيه هو هذا الخصم اللي راح ابرز به عضلاته عليه شباب. سجل يا تاريخ، راح اسحله سحل، تمام؟ طلع بيلي، okay تمام. شوف هذا تشكيله الخصم يوم طلع. جيبه. لو مو طلع بيلي وش اسمه، والله العظيم هذا هنا شباب. شنو؟ لا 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 لا، بيلي يا راجل، انا شلون انفرد هيك؟ جول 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 جول. والله قلت لكم والله اعرف قدرات الشباب. شنو هاي؟ 50 خلصت ومات حسن. هذا رجع دمشق حبيبي.